نظلوا نطيشوا في الطريق في الليل يا جماعة. والله لقطوا في الناس مارس مارس، كاين اللي مخه في الطريق يطيش، نزلوا مخه في ال sachet، او كاين روحوا سقسيو الطبا، روحوا سقسيو لا في السبيطارات، اما كاينش حتى كيف يخيطوهم، اما يديروا في sachet يقولوا عدفنوا. او حرام يا جماعة، او حرام علينا يا جماعة، على وجه ربي. انا ما جيتكم لا معليش يوم تحسيسي، بس انا ولد عربي نهضر لكم بالاخر باش تفهموني كامل، واللي يقدر يوصلها يوصلها. ان شاء الله تبلغ. الجيران والمواليه الخاوت وبني عمو، على وجه ربي، على وجه ربي. انا ما جيتكمش اليوم gendarme، جيتكم واحد وعادي من الدوار. ديروا باللي جاكم واحد غريب من الدوار طلبكم في حاجة لوجه ربي. هاو اليوم المولود، انا جيتكم اليوم المولود نتاع الرسول عليه الصلاة والسلام، جيتكم بجاه ربي، على وجه ربي، على وجه ربي ينصح. والله غلبنا، والله انا نظل حاشاكم نطيشوا في الطريق في الليل، لا ماكله لا شراب لا كذا لا كذا، على وجه ربي. شوفوا الوجه ربي يا دين الله، والله غلبنا، والله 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 غلبنا، قلوبنا رمات. هاي ماهيش حاجة سهلة، تشوف عبد معجون قدامك كي الطماطم يا جماعة. او الواحد يروح الاضحية نتاعو ما يقدرش يذبحها، فما بالك عبد معجون قدامك يا جماعة، viande hachée قدامك تاع مواطن عبد مسلم. او حرام علينا يا جماعة، يرحم والديكم، يرحم والديكم، يرحم والديكم، على وجه ربي ما تشوفوش وجه العبد. والله اللي وصل الرسالة هذه لخاوته وسلك واحد من حادث مرور، والله غير ربي يجازيه. والله الاولاد مساكن صغار راهم يطايشوا في السبيطارات، السبيطارات راهم تعمروا ما لقاوش وين يهزوا. درك عيات تبني الدولة، تبني الدولة، تبني الدولة، لا غالب. طفل صغير وين راح تديروا؟ طفل صغير قل من 3 سنين مقطوعين رجليه، وين راح تحطوا؟ هما ليه ما قدروش يقدروا له الاخر، الدولة لا غالب هاي صابره عليه. شوفوا الوجه ربي يا جماعة، شوفوا الوجه ربي وبجاه النبي، او ما كانش كثر من هيك. انا جيتكم بجاه ربي والنبي، وصلوها الرسالة هذه. ان شاء الله، ان شاء الله توصل ان شاء الله. وصلوها، وقفوا على ارواحكم يرحم والديكم، وقفوا وقفوا direct، وقفوا وقفوا. دير الله واش يمشي يا خويا، حبس يا خويا، حبس ال car تاعك، ننزلوا كامل ناس، روح امشي وحدك، كاين موت وحدك. علاه تقتل هذه الرقبة هنايا معاك؟ علاه الام تحرق على ولدها؟ ايا شش واحد فيكم هنا نديه انا نبيتو في la brigade، نبيتو في ال cellule ليلة برك، ونشوفوا امو واش يدير في الدار، ونشوفوا باباه واش هو يدير. ما قلت لكمش انا نروح نحيلو رجله ولا نحيلو يده، قلت لكم نديه نبيتو ليلة برك لاباس عليه، شوفوا مو واش يدير في الدار وباباه واش هو يدير في الدار. اي كبده يا جماعة ما هي سهلة. حسوا ببعضكم، انا مسلمين قبل كل شيء، انا مسلمين وانا خاوه عند ربي، كلنا خاوه عند ربي، كلنا كيف كيف، او ما كانش واحد خير من واحد عند ربي. الناس كل كيف كيف، لا غني لا فقير، لا اللي عنده لا اللي ما عندوش، الناس كل كيف كيف، الناس كل سواسية على وجه ربي، على وجه ربي. جيناكم اليوم المولود، والله جيتكم spécial بالكلمة هذه، الا بغيتوا ديروا علينا ديروا، ولا ما بغيتوش ثاني ربي يسهل. وراك بارك الله فيك. الله يسلمك، صح الله. والله غير غلبنا والله. روح اللي عنده ولده gendarme يا دين الله، يروح عنده يقول له ولدك واش هو يدير، يقول له بابا والله غير البارح راني بيت لقيت في العباد مساكن داروا accident. والله العظيم، والله العظيم غير ولادنا وسمحنا فيهم يا دين الله. احنا والله ما نباتوا في ديارنا، غير نباتوا في الطرق نجريو. عاونونا يرحم والديكم الناس، انا جيناكم بجاه ربي، عاونونا الناس. ما قلنا لكمش اعطيونا دراهم ولا اعطيونا ناكلوا ولا اعطيونا نشربوا، احنا قلنا لكم عاونونا كلمة برك على وجه ربي. ان شاء الله، ان شاء الله. والله غير اللي دارها غير ربي يقبل عليها السيد. او اللي حيا روح كي شغل وحيا الناس كل. والله غير كوارث يا جماعة، كوارث كوارث كوارث. يرحم والديكم، يرحم والديكم، يرحم والديكم. شوفوا الوجه ربي، ما تشوفوش وجه العبد. العبد هذا اللي قدامكم من سواه. شوفوا الوجه ربي، يخدموا الوجه ربي يا سيدي. ما قلنا لكمش اعطيونا دراهم، ما قلنا لكم اخدموا خدموا. قال اخويا ما تسوقش بزاف، امشي بعقلك، امشي كذا. يا لا هذه الله غدوه jeune كيما هذا تلقاه يدو ما كانش ولا رجلو ما كانش. علاه راكم ما شفتوش؟ وكان شفتوا والله ما تقدروا تشوفوا، ماشي ما تشوفوا، ما تقدروش تشوفوا. طبا médecin légiste اللي خدمته يقول لك الشاف ادي عليا، طبيب اللي خدمته يخيطو يقول لك الشاف ما قدرتلوش. والله طبيب اللي خدمته انه يخيط العبد هذاك يقول لك الشاف والله غلبت، يقول لك الشاف ما قدرتش. اي عبد يا جماعه وقلب يا جماعه، وعندنا قلوب يا جماعه. احنا عباد كيما انتم، والله انا عباد كيما انتم، والله قلوبنا ما توس. نقعدوا نلقطوا في العباد منا ومنا من تحت الطوموبيلات، ما قدرش كنجبدوهم. شوفوا الوجه ربي، ما تشوفوش وجه العبد يا جماعه. شوفوا الوجه ربي اللي يقدر يبلغ الرسالة هذه باي وسيلة يبلغها، والله ربي يجازيه. والله انا متاكد باللي ربي والله غير يجازيه على الشيء هذا، وربي يقبل عليكم واسمحوا لي. الله يسلمك. السلام عليكم. نهبطوا باش شافنا هنا ماليش. السلامه. نهبطوا هنا.